مرحبا، اهلا وسهلا فيكم. ان شاء الله تكونوا بألف خير وتشوفوا فيديو اليوم الفيديو حيكون الجزء الثاني من سلسلة الام الحامل. لا تنسوا تضغطوا الاشتراك وجرس التنبيهات وكمان لايك وتكتبوا كومنت يعبر عن رأيكم في هاي القصة. يا أمي أنا حقا متحمسة أرى إن كان فتاة أود آمل أن تكون فتاة. لا تكون بنت. يا أطفال كيف أن تتخانقوا؟ نحن الآن لا ندري إن كانت بنت أو ولد، سندري بعد عدة أشهر. لذلك أنا سأذهب لك تسوي أوراق الخروج. حسنا أمي، أجل يا صغيرتي. أمي إذا كانت بنتي ستدعيني أنا ألبسها، وإذا كمان أنا. حسنا لا مشكلة، إذا سمحت. أجل أردت ولا تدخلوا لا أسألك. سويت أوراق الخروج. ستأتي الآن الدكتورة لكي تفحص قوة ما نخرج. مرحبا، قد أتيت سأفحصها الآن. الأم الحمد لله بخير. يمكنك الآن أن تخرجها. الحمد لله لأنك على السلام. هي أطفال اخرجوا، دعوا أمكم تلبس ملابس. حسنا يا له أخيرا سأخرج. هي أمسك الورقة. لا أخي أمسكها. حسنا أتيت المنام من أجل زوجي. أجل أتيت للمنزل أخيرا. أمي أحس أن البيت فارغ من غيرك. أجل يا ابنتي، هذه الورقة هنا، أستخدمها المرة الآتية. فأنا تعبت كثيرا، سأذهب لكي أنام لا تزعجاني. حسنا سأنام في ملابسي ليس لدي. لا أود آمل أن تكون فتاة. يا ربي آمل. لا ولد. إذا كانت فتاة ماذا ستفعل؟ سأحمد ربي. وإذا كان ولد أنت ماذا ستفعل؟ إذا سأحمد ربي، لكن سألبسها أيضا. وأنا سألبس فتاة، لا عيب عليك أن تلبسها. هاي اسكتي. حسنا سأذهب لكي ألعب بالدمى. أوه يا الحول ألعابي، اشتقت لكم. هيا أنت عليك أن تجلسي هنا، وأنت استحمي لك زمان، وأنت تكلم معهم. أنت هنا أجلسي على السرير. هيا سألعب ياي يا الهول. أختي تلعب وأمي نايمة. ماذا أفعل؟ لا أود مشاهدة التلفاز. يأتي والدي، وبعد مرور عدة أشهر أظن إنه الشهر السادس. ويا للهول يا جمالي، اليوم أنا أذهب للدكتور. سنعرف إذا كانت فتاة أو ولد. أسرعت سأنتظر أباكم متى يأتي. هلا ما تقولوا إنه الأب لسه برا من وقت ما الأم درت إنه هي حامل، على أساس إنه من زمان برا. جمالي ننتظر أباكم متى يأتي.
لقد وصلنا. أمي هل ستتركيننا؟ أجل يا ولدي فقط خلينا لن نتأخر ساعة وإن كثرت تكون ساعة. حسنا يا أمي. سأتأخر على نفسي. السلام عليكم. وعليكم السلام. إنها زوجتي أتتني خصوصا كلامي وأنا سأتبعكم وأنا إذا سمعت السلام. أساسا هاي غرفة الفحص. يلا الحاج لك اجلسي كي أخبرك. أنت معك توأم صبي وبنت. يلا الحاج شكرا لك. شكرا. أهلا. صبي وبنت. الحمد لله. أنا سأفهم. أطفالي كانت فتاة ولد. أنا سأفهم أنها فتاة وولد أيضا. أمي هيا أخبرينا فتاة أم ولد. إنها مفاجأة رائعة. ما هي؟ ستكون فتاة وولد. وأخيرا لا نتخانق. هيا الآن سيأتيان أخت وأخ والحمد لله لن يتخانقا كما دعيت للرب. كنت أودهم أن يكونوا توأم. أجل هذا جيد جدا. الآن هيا اذهبا الآن هيا تعالى نشاهد السلسلة. الحمد لله. وعند حلول الليل هيا اذهبا إنها الساعة 12. هيا اذهبا إنها الساعة 12. صباح الخير أمي وأنت بخير. نتخانق الآن. أجل لن نتخانق. يا للهوى سيصبح لدي أخت جميلة. أخت رائعة ألعب معها. سنام. نسيت أن أطفئ الضوء. سيصبح لدي أخ ألعب معه يوميا. حسنا أيضا أستنشد سأذهب لكي أنام. حسنا سأذهب لكي أحضر حقيبتي. أفتح الغسالة. أين مجامتي؟ نطفي النور. حسنا وبس هيك كانت حلقة اليوم. لا تنسوا تحطوا لايك وسبسكرايب وجرس التنبيهات وكمان تعبر عن رأيكم. شير وباي.